الناس الكل في تونس تشكي والناس الكل في تونس تبكي، الناس الكل تحكي هاو العائلة هذيك عملت هكا، هاو هذا مسرقونا، هاو هذا حطوه في الحبس، هاو هذا عذبوه. الناس الكل تحكي في تونس، ما فماش يظهر لي حد بوضع البلاد ووضع المواطنين. يظهر لي معناها برشا توانسة ما همش حاسين بالحرية نتاعهم، ما همش حاسين بالكرامه نتاعهم. فلوسهم وفلوس ولادهم وفلوس معناها ابائهم وامهاتهم ما يعرفوش وين ماشيين. معناها نقولش عليهم ناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي، هما اليوم برشا يستناو، اليوم 40 سنة قاعدين يستناو شكون باش يجي يمنحهم. كي نجي نشوفوا الناس يقول لك اي عطينا، اي عطينا un programme، كي تعطينا un programme راهو نتبعوك. اي d'accord، وعلاش ما نخموش مع بعضنا ال programme؟ ولا يجيك واحد يقول لك on va vous suivre de très très près، معناها on va voir ce que ça veut dire. اي معناها c'est pas un film، معناها y a pas des spectateurs و y a pas des acteurs en politique.